هلو بنات، اليوم الفيديو كله مخصص للراحة والأناقة بنفس الوقت، لأنه فصالات البيت مو شرط تكون مملة، لا بالعكس، هالموديلات اللي جاية أقدمها لك اليوم ناعمة، مرتبة، وتفصيلها يفتح النفس. فصالات دشاديش للبيت تناسبك، خياطة نظيفة وشغل مرتب من خياطين عراقيين فاهمين الشغل عدل. كل موديل باه لمسة ناعمة تناسب الجو الصيفي وتخليج مرتاحة طول اليوم. التصميم بسيط بس أنيق، والألوان هادئة ومريحة للعين. تقدرين تلبسينها للبيت، للاستقبال، وحتى للزيارات الخفيفة بدون ما تتكلفين. والأحلى، كل موديل معروض حصري على قناتنا فصالك علينا، يعني ما تلقيه بأي مكان ثاني. إذا عجبتك الفصالات لا تنسين اللايك والاشتراك، وخلينا نعرف رأيك بالتعليقات. استعدي للفيديو الجاي، لأنه الفصال الجاي أحلى وأرقى من اليوم.